هكا ولا؟ وين انت شكري؟ سلمنا عليهم ورجع الشكر. هاي دايخ شبيك يا شكري؟ ليه صح. وهذا الماسك ديناميك. وين؟ شدوا Attends. هذا الباسيون ما عندوش كلاسترول ولا محل. عملنا له ان دوبل ارك. شوفوا هنا دوبل ارك دونك باق على 6 دوبل ارك حطينا دونك on a mis l'oméga juste en arrière de canine ou là on regarde la canine. Ça l'ajustage نتاع l'arc vestibulaire يكون au centre. Parfois on est obligé de faire شوية الفوق en fonction donc de l'inversé, de quand on dit l'inversé l'articulé profond donc نطلع شوية pour éviter la contrainte. الكونتاكت. خاطر ما نطلع لكن ما نخرج الانسيزي. على قد ما نطلع قد ما نقرب من السنتر دو ريزيستانس شويه ينقصني ميم حتى من الفيرسيون لان مي ما يلزمش يطلع برشا سينون دونك شو يولي لابوي يهبط يعني ساعات مثلا لهنا او مومون خاطر ديما فما ان تي موفمون هكا دو فيرسيون ساعات يولي كونفلي مع جونسي يولي فما جنجيفال دونك لا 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 On n'a pas de ligature, mais j'ai pas mis de ligature. Oui, كان عندكم tu la passerais où là? كان عندكم Tu la passerais. لا سوا جو لا باس شفتهم مادام حطيت الدوبل ارك اللي شو اسمه الاوميجا ورا الكانين نجم نحطه بين الكانين واللاتيرال جي ليغاتور لا الا خاطر هذه الزون نتاع لونغل لا بوينت كانين سي ان زون ما نقولش مورت مي بلوتو ماشي فونكسيونيل مومون دونك je peux ligaturer ou alors je demande au prothésiste ligature نتاع لي دو زارك. ligature de zark اوكي فيكسيون اوكي باش يولي كيف ميتاليك باش ما يتحركش. بورتيغوي نتاع الماتيور في نتاع ليغاتور ميتاليك هو البانس ماتيو ولا بورتيغوي دونك لا سي لو دوبل ارك il est déjà scellé نجيو توا نشوفوا لاجوستاج نتاع الماسك دونك لا لو ماسك هذا ماسك ستاتيك بون يزيد حتى نحن Tu n'as pas, en fait, tu peux ما عندي acheter ديناميك trois. شوفوا توا هنا الماسك قلنا معناها على النيفو تاع السورسي 1 سنتيمتر اقل شيء نسبا كي نشوفوا لنا سي بون اذا كان نحس انه مثلا il s'appuie pas je n'ai qu'à chauffer si vous avez un séchoir vous allez passer donc de l'air chaud ça sera ramouillé un petit peu وتعملوا لها hop un petit coup باش يولي elle s'adapte اكثر على الفرون واذا كان فما كونفكسيتي ترو ما لقيتو جو الناس نجموا زاد تحلوها راه لا بقلة في تونس قصدي لا موجود مين ياخذوه؟ مهدي تسوى عندي. لا طبيعي موجود عندهم انا لي فوندور دو ماتيريال اورتودونتيك موجود عندهم دونك لابوي فرونتال لابوي مونتوني اون كا او ما عندي ديفو دي بوزيسيون هذا هما لي كلي سيبون في لي كلي سيبون سون فيت معناها اون كلي اسي با كل واحد يتباعوا معاهم لي كلي يعني ساعات يعطيكم دو ولا توا كلي اون فونكسيون ومعلاش عندهم كلي سيبون خاطر لي كلي هذوما مش موجودين برشا في الديار خاطر ساعات الباسيون نجم هو وحده يحل والا il va معناها vous dérégler الريغلاج اللي عملته انت دونك ناخذوا اون كلي جو بونس دي تاي 1 ولا 2 نشوفوها نحل لنا نحل سا بيرمي اني نطلع ونهبط اوكي سا بيرمي ريغلاج دو ريغلاج اون لونغور في بالنسبه للبارتي الفوقانيه عندي ريغلاج اكثر شيء اون لونغور اذا كان لقيت انا لابوي مونتوني نتاعي لابوي فرونتال باردون عالي برشا جو ني كا الي غليسي نهبطو جو لاجوست نشوف الباسيون تاعي دونك جو مي سوا نطلع بيه ولا نهبط une fois que je mets en position اللي souhaité باش نعمل من بعد je serre je fixe نخدم بيان سور خاطر هو فما فريكسيون معناتها ما ينجمش يهبط لك une fois que tu fais à droite et gauche donc ça c'est fixé نفس الشيء لابوي مونتوني عندنا لا بوسيبيليتي بون في لابوي مونتوني عندنا لا بوسيبيليتي دو خاطر بيسكو تيجي كيما هكا ندوروها نجمو ندوروها بيدنا ندوروها pour éviter quoi pour éviter est-ce que le bord هذا touche si on l'a démontonné donc là je peux la tourner بالك مرة تقطعوا علينا قطعوا علينا ما عادش موجود البروتيزيست عملهم باللي غيون دو ريون تاع البسكله تاع البسكليت. اي عندنا بروتيزيست في سوسه يخدمهم زاد. سي لا ميم شوز سي لو تيج هذم معناها واحده
Donc là, on peut ajuster شنو البوزيسيون معناها بالبوزيسيون ولكن البوزيسيون تاع البرا هذا كي يبدا معناها بعيد شفتوا الماسك اللي قلت لكم انه اون لو شوا هو اللي يبدا يفيدي مش يبدا دروا هذا خير. دونك لا سيت بارتي اون بو لا رابروشي ولا نبعدوها كومون نفس الشيء نحلوا جهه حل هكا شفتها تدخل وتخرج هذه من بعد تدخل وتخرج. Ça permet donc à rapprocher le bras en fonction donc au niveau de la joue. Un patient choya obèse ou un peu maigre, donc on va ajuster donc ces fonctions. Et une fois qu'on a réglé l'appui mentonnier, surtout donc il faut que ce soit à droite et à gauche de la même quantité, sinon il y a des torsions. Il y a des torsions, donc vous allez ajuster. Bravo. لازم ديستانس هذيك كيف هي droite et gauche معناتها باش نجم الفورس الكونسنتراسيون تاع الفورس ديما في المونطون في السونتر ما تكونش سينو الكاسك تولي الماسك يولي يصرا ديبورتي معناها من جهه اكثر من جهه. علاش يولي ديبورتي خاطر لو دو بوان دونكراج معناها الفورس الالاستيك نجم يكون من واحده من جهه ايتيري اكثر من الاخرى يولي هو يدور لك في اش عندنا من بعد عندنا دي نيفو تاع الارسو هذا معناتها البارتي نفس الشيء لان فما دو فيكس معناها دو زاجوستاج في اللونغور نتاعها بارابور على ليبر معناها في السورتي دونك لازم هذا لو كاسك لو بتي ما نجمش نخرجوا اكثر من نجم ندخلوا ما نجموش نخرجوا. Donc la distance qui va séparer donc on a le point d'entrée. هاي هذه نعم. هذه 3 ملم. selon qui donc la اول شيء selon l'épaisseur de la lèvre selon essentiellement de contraintes وماذا بيه يكون على الاقل شيء فما 1 سنتيمتر بعيد على الليفر مينيموم 1 سنتيمتر بعيد على الليفر pour ne pas être gêné خاطر ساعات الكاسك يتحرك راه باش ما يسلكش فما ديلاستيك والليفر يكون معناها كونترانت يولي يعمل لك ديسيراسيون. Donc je la règle comment au niveau de milieu et je vais la régler في النيفو فيرتيكال. قلنا في النيفو فيرتيكال il fallait que l'arceau اقل شويه من الكوميسور. علاش اقل شويه من الكوميسور؟ اسكو تنجموا تشوفوا معايا ولا لا؟ هذه الاركاد دونتير دونك احنا قلنا الاركاد دونتير عندها سونتر دي ريزيستانس نتاعها هكا بين لو دوزيام والبريمير بريمولير وي نو لي سونتر دي ريزيستانس تاع الاركاد وعندي الماكسيلير سونتر دي ريزيستانس نتاعو التالي في البارتي نتاع تيفيوزيتي احنا قلنا لهنا دونك جو في لا شيماتيزي هكا لي شيماتيزي ما عرفتش تشوفوها ولا لي بوان نوار البوان فير هذاك regardez le point vert هذاك سونتر دي ريزيستانس نتاع الماكسيلير ماكسيلير في الزون نتاع الكيريتش البارتي اللوتانيه نتاع الكيريتش اوكي نشوفوها للسونتر دي ريزيستانس. دونك اذا كان جو تير عندي ان فيكتور فورس قولي شي un vecteur force qui يبدا horizontal. Le vecteur force horizontal il est quoi? Il est تحت centre de résistance نتاع الاركاد وتحت centre de résistance نتاع الماكسيلير وبعيد. Vous savez احنا قلنا كل فيكتور فورس كي يبدا بعيد على centre de résistance شنو يعمل؟ يعمل لي فيرسيون يعمل لي مومون. دونك بلو عندي ديستانس بين الفيكتور فورس والسنتر بلو لو مومون يكون كبير. معناها سي جو في تيري دو فاسون كومبليتمون اوريزونتال يعني الماكسيلير كله كيفاش يعمل؟ هو باش يدور الماكسيلير باش يدور اون انتيورير علاش ما يدورش لقدام علاش تالي باش يدور على خاطر انت الفيكتور اللي اون ميكانيكمون معناها الفيكتور اللوطا شو باش يعمل كيفاش تجبد لقدام هذا كله باش يدور هكا. دونك دو فير سون tu vas égresser le secteur معناها فوالا وديزيغريسي دونك السونتر دو الفيكتور دونك جو سي دو لانكليني ان بتي بو على الاقل يتعدى منين يتعدى بريسك قريب للسونتر ريزيستانس تاع الاركاد مش نتاع لوس خاطر نتاع لوس نطلع باش الفوق. دونك لا سي جو في لورينتي ان بو انكليني كيبدا انكليني يولي كاينو اون ديريكسيون دو سونتر دو ريزيستانس معناتها تولي الاركاد كلها تتحرك اما الماكسيلير يدور شوي يدور سي لاركاد دونتير معناها تتحرك فير لافون والماكسيلير يتورن ان بتي بو. انا ديما يتحلي شويه سونس هو باش يتحلك سونس فيرتيكال اما مينيميزي مي يسرا مينيميزي. علاش مينيميزي؟ خاطر كي يبدا عندي لو فيكتور فورس يتعدى مع الاركاد معناها الاركاد بريسك تقعد اوريزونتال ولوس هو il va tourner un petit peu
اما اذا كان الفاكتور يتعدى بلوس اون با الاركاد باش تدور واللص باش يدور دونك الزوز باش يدوروا مع بعضهم دونك ليغريسيون تاع المولير دون لو كا او لو فاكتور اللي بلو با اكثر من انه يكون في نفس النيفو نتاعه دونك لا لانكلينيزون on la met un petit peu incliné vers le bas d'essayer de se rapprocher du centre de résistance de l'arcade مش l'os علاش مش فيغ لو باج؟ لي فيغ لو با فير لو تعرف باش تعملها فير لو اذا كان باش تعمل انت فيكتور فير لو معناها دون السونس انت الاركاد باش تولي لك تبعد على السونتر نتاعها هذا دو 1 دو 2 فو با اوبليي انه عندك لاستيك خارج من البوش سي تو فوا لو فير فير لو معناتها الليفر نتاعك شو فولي باسيون ترى افيك دي زولسيراسيون معناها دي جين علاش ما نعملوهاش؟ باش تعمل نعملوها ديسكريسيون فير لو با اكثر لا لا ريزون اذا كان باش نعمل فير لو با اكثر خاطر يولي فير لو با اكثر ولا عندي سونتر دو ريزيستانس الثاني من فاكتور فورس ولا شو اللي عندي؟ يولي عندي فاكتور اغريسيون برك يولي الفاكتور فورس يعطيني كان اغريسيون ما يعطينيش لافونسي معناها لا كومبوزونت راك تو الفاكتور كيبدا انكليني ليجيرمون انكليني عندي كومبوزونت اوريزونتال القدام وعندي شنو؟ وعندي اغريسيون هكا لا كيبدا الفاكتور كوم سا يولي عندي برشا فيرتيكال وشويه اوريزونتال Donc c'est ça le problème. Donc il faut qu'on trouve un compromis entre les deux. De telle sorte que la partie horizontale, on va donc en arrière. Est-ce que vous donnez cette clé aux patients? نو ولا وانه عندهم لا ما الكلاسيك لا ما عندهمش خاطر اللي عندهم تلقاهم ديما هكا اما احنا شفت المصنع اجود سوف بيان سور اذا كان هو بريكولور معناها كان بو ميكانيسيان يجيبوا نجم حتى نهبط دمون ياس دو تيل سورت انه الالاستيك بعد باش يكون là c'est l'ajustage soit donc ساعات لنا تلقاو difficulté pour ajuster en même temps شنو نعملوا ناخذوا ان ماركور جوست جو مارك من بعد نبعد bien sûr وانت من بعد tu vas ajuster en هنا selon le plan d'occlusion selon le plan d'occlusion donc النيفو نتاع هذا c'est en fonction de plan d'occlusion بقات عندي تو شنو donc j'ai réglé le problème vertical maintenant qu'est-ce que je devrais régler encore position horizontale تكون معناها مع البلان d'occlusion بالضبط un peu plus bas من البلان d'occlusion à peu près خاطر كان تهبطوا برشا يولي معناها اول شيء لا فورس تروب امبورتونت كيما حكينا مع الكومبوزون ذلك شوف قاعد تو جو في اجوستي لا ديستانس هذوما هذا سان اكروشاج بوينت على الاستيك تورنيفيس لازم تورنيفيس لنا خاطر سي فيس فرونسيز وين هو فون تورنيفيس باش نحلهم باش نقربهم من بعضهم سي كوا لوتيليتي نقربهم من بعضهم سي كون فونكسيون دو كوا ديستانس قلنا عاد انترمولير لا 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 مش كي نبعد بعضهم مع بعض دونك الاستيك وقت اللي يخرج من بوش يلفا يزرح في الكوميسيون يعملوا بالضبط بيرليج دونك سي كو جو لي رابروشي ولا بعضهم اون فونكسيون دونك الاستيك قداش يخرج نخلي ابوبري 1 2 ملم بارابور دونك على كوميسيون على ليتا دو روبو لو شوا دو l'élastique donc كيما انا مثلا الساشي هذا عندي ان élastique de 6 onces هاي 1 demi لا نحكي لي على 1 demi معناها ça veut dire quoi معناها 1 sur 2 تضربها في 25 un demi pouce قداش donc c'est presque 25 divisé par 2 قلنا là 12 mm regardez donc là اذا كان ما عرفتش بالضبط تاخذ رجلات وتقيس tout simplement allez donc là si je veux mesurer la distance نلقاو هذه فهمت شكون عنده رجلات قديش من اونس غادي من البوان هذا للبوان هذا لا سي 6 اونس هذه 17 ملم 8 اونس deux élastiques fois 3 6 fois 12 دونك هذه اذا كان عندي 13 لازم جو تير كومبيان شوف لهنا شوفوا لا ديستانس ريغاردي اليتا هذا كله سي اليتا مثلا روبور هو هذيك تعملوا هكا سي روبور وقتاش يولي فورس وقت نجبد دونك لنا بارابور ا مون بوان دونكراج سي بو شويه 12 دمي فوا 3 لازم في 36 36 دونك كيسكو جي لا بوسيبيليتي دو فير شفتوا ولا نزيد الاستيك ناخذ لاكروشاج على كونترول تيران ولا نزيد الاستيك ولا نقص فاسيل
دونك ولا هذا مسج ثلاث كاميرات قد فوالا جبدناه 3 مرات قد الوحده اللي حاجته به. باش يعطيك اون فورس دو يعطيك ان فورس مثلا لنا اقل شفتها لنا لنا تعطيني 6 اونس باقي شويه نجم نحط دونك شنو نعمل؟ جو كومبليت نعمل 2 الاستيك انكور. جي بيزوان مثلا من اكثر من الاستيك دونك نفس الشيء. ذكرني كوني ما يقلقش لان عملتهم كروزيش ولاو خرجوا في الوسط ما عادش فاهم خرج بين لي دو ليفر سوبي نفس النيفو فيرتيكال في با مي هو كي يبداو لنا بلس 4 هكا 24 شو يعمل؟ يبداو يخرجوا وسيرتو كي يبدا عندكم باسيون دونك ديستانس انتركوميسيونيل تبدا صغيره راهو ما يكون دونك فوزيت اوبليجي تنجموا تعملوا لاكروشاج هذا كروزي. السونس نتاع الفوز الفورس هي واحده ريزلتونت نتاعها باش تعطي شنو؟ باش تعطي انه ماكسيلير شوف لنا دونك عندي لنا علاش عملت دوبل؟ دوبل خاطر مثلا عندي انا 6 انا حاشي فورس اكثر بدوز انا قلت نوصل 300 شو اسمه معناها 350 غرام اون فونكسيون دو لاج انت tu vas adapter عطيتك كومون tu vérifies donc l'intensité tu vérifies donc ton élastique et tu vas l'adapter. اذا كان باغ اكزومبل مازال عندك في اللونغور هذه تنجم تزيد تخرج بها اكثر pour étendre au maximum. S'il y a une difficulté ما عندكش معناها assez suffisamment donc des élastiques نجم نعمل العكس هكا ميم هذه تو ناخذ ان الاستيك دو ميم كوتي شوف ان الاستيك دو ميم كوتي نمشي ونرجع بيه كيفاش؟ دونك المشكله في الانسرسيون صعب دونك لا l'élastique il devient هذا البرا هذا تنجم تصير ما كيبدا ليميتي خاطر الكاسك صغير هذا وهيك خير. دونك شنو اللي تعمل انت تعمل دونك انت اللي عندك ميكانيكمون تتصرف en fonction de ce que tu as. Tu vas avoir une force de nature orthopédique et avoir bien sûr une méthode qui sera facile pour le patient. Il ne faut pas lui compliquer. Je me mets l'élastique, il et c'est pourquoi vous allez faire légèrement dégager. تحطيش contre le gencive sinon مع الجنسيف يولي صعيب باش ندخل ساعات l'élastique يجن Justement. au préalable. Monsieur, Oui. la quantité de... quantifier la force. La force. قلنا عاد En fonction, الاستيك انت اللي عندك اللي باش تاخذ انا اسيس في الترون في 30. شوفوا نعم مثلا هذا تضرب في الترون قول في التروا يا عندي 180 وراح ياخذ اقل حاجه 300. زوز يا تعمل زوز يا شفتوا كيف بدا يتيري معناها باغ اكزومبل او ليو دو 2 3 فوا تعمل انت 6 فوا تجدو يعطيك نفس الانتنسيتي معناها سولي دوبل اي سولي دوبل دو دوز الاستيك ولا كيما قلت لك vous allez avoir des élastiques مثلا 8 ولا عندك 12 وعندك 14 نسيت شو لا فونكسيون نجموا نقصوا كيما ساعات حسب السؤال كيما السؤال خلق برشا هو شوف هو سي بريكونيزي دو كومونسي مثلا بار اون فورس ان بو فيبل او ديبار ومن بعد شويه شويه تزيدوا في الانتنسيتي علاش؟ خاطر لا فورس اون ميم او ديبار ساعات اللي كونسونطري اكثر على الموفمون دونتير ومن بعد لوسكي كومونس بعد مثلا 6 سيمين باش يبدا معنا ليفي سكوليتيك راهو يصرا ديورابل على سي سمير في بلاصه لي زيلاستيك هذوما ما نجموش نعملوا لي شينات. لا شينات راهم صعاب في ميزون بلاس لونفون قداش تعطيه من كو شينات وحتى في الكو لاستيك ارخص برشا واضح. وحتى لو كان ما عندكش زيلاستيك كبار عليه ما عندكش زيلاستيك كبار عندك كان صغار بكل في الديامتر نجم نعمل لاستيك اون فورم دو كرافات هيك تربطه نربط اي سهله برشا هو اللي كيما تاع التريكو تربط ويولي عندك لونغور دوبل مثلا اذا كان عندك عاود تريكو ناخذ لاستيك نعملوا برشا ناخذ 2 élastiques comme ça ok on les met ناخذ واحد في وسط بلاصه واحده نجبد الاكستريميتي هذه والاخرى دونك يولي عندي ديامتر كان عندي مثلا 4 يولي 8 لازم نعمل اكثر هذا باش نحطه في اليوتيوب نعملوا 3 كرهني
خلي تكمل ساعه يعملوا لي براسلي هذوما جماعة الروضة قريت في الروضه هذيك قريت في الروضه هذه التروزيام ما تقدرش يعملوا uniquement deux. On peut pas شوية faire كتاب. quand même donc le fait d'allonger l'élastique عندك يولي longueur اكثر اذا كانت distance اكبر اذا كانت distance صغيره قلنا نعملوا le double. Vous avez plusieurs possibilités d'ajuster l'intensité et نرجع لكم توا بعد الطول للماس ديناميك. وي بالك اللي ما فدتنيش للتو في الوقت. انت عملتك مانيبيولاسيون وقتها مش حلت